السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ تصوير بسيط، ما عندنا شيء، نفس الروتين اليومي. تصوير الكتاكيت من الفراريج الصغار، ما عندنا بس. الدجاجات بدت لهم اكل، مخلصات قاعد ياكلون. اخوان، اهم شيء اللايك والاشتراك بالقناة، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، اهم شيء حتى نصعد. جو مطر، مطر بس مو قوي، لا مو ذاك المطر القوي، مطر بسيط يتنقط لحد الان. من الفرارج الصغار المريضات، ما ادري، هذا واحد اثنين ثلاثة، ذني كلهم بعينهم. هذا هنا عندنا البراهمة، خلينا نخلي اكل للحمامة من هذا الخلط اللي سويناه اخر مرة. ما ابي احطه هالمرة. نغطيها زين بالمطر حتى ما ينزل عليها مطر. سندخل على اهم شيء الشاي، نزل خليه يبرد المطر شوية. اعطوني مجال شباب، شوية شوية، مجال مجال. اليوم يعرج بي، شو تعرج؟ خلي له اكل، مي عنده، اعطوا الباقي لكم، الباقي لكم، هاكم. اعتقد الفروخ ديجين ودجاجة طلعت، هاي امهن. ولا يشبع الدجاج اصلا، 24 ساعة كل ما قاعد يشبع. قبل ساعتين تقريبا خلطت الاكل لحد الان. احلى جو، اهم شيء الشاي موجود. لا تنسون اخوان اللايك والاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس. هذا السمان الملك صوت. اليوم جبنا نثيل طير حب للذكر اللي عندنا، شو رايكم؟ ما ادور طبقات وما اعرف شنو، لا للجمالية مخليهن. وين السمان؟ ما تبين، ما هو ذكر واحد باقي. هاي دجاج الكاركة ما شاء الله، شادات البيضات مال الفسيفس او الدجاج الرومي او شوف شو اسمه. شوف البزونة ختلت من المطر، طلعت. تعاي تعاي، بس ما عندي شي يعطيك. سيف اعتقد تدور ذكر. حمامة اكلت، قاعد تاكل الحمامة. هاي الحمامة لقيتها بالشارع مريضة، لقيت ثلاثة صراحة، عالجتهن شوي صارت زينة، بس اذا يمكن المرض مأثر بيهن وقتلهن، بس هذه الحمد لله صارت يعني. يعني تحسن صحتها وضعها. لايك واشتراك بالقناة لا تنسون، هذه دائما نطلب منكم. تدورون اكل كافي العصر نعطيكم. وانتم شو تريدون؟ بردانين؟ راح نغطيكم. كتاكيت يمي يطلعن بالبرد هذا، يعني بهالشتاء هنا مخليهن قلوبين، كنت مخلي لهم heater، بس heater تعرفون يصرف، فالقلوب احسن هم ضوء. وهذا تغليفي للقفص مالهم او الحاضنه. هذول الصغار تغطى بهذا بعد كل شيء ما عليه. نرجع الشاي. هذه شوية تعبانة هاي البيضة، ما أعرف، أحسها من البارحة يعني. اليوم على أساس أخلي لهن دواء مال قمل، جبت لهم قطرات، لكن ما يساعد الوضع مال. يلا اخوان، هذا اليوم مقطع فيديو نصور لكم. شو تريد مخبط؟ اخوان لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.